جمعية خيرية لعلاج القلب تتضارب هذه 20 عام باش نقاد الالاف ديال الاطفال الوجين اللي عندهم مشاكل القلب ما فحالهمش. والحمد لله الى اليوم قدنا اكثر من 10,000 ديال الناس اللي عندهم مشاكل القلب وما بحالهمش. وطورنا التخصيص ديال جراحات القلب ديال الاطفال وديال الصبيان اللي مهنة ما كايناش يعني بزاف في المغرب وحتى في افريقيا ما كايناش. حنا درنا واحد اول مركز ديال افريقيا في افريقيا اللي تيتكلف بجراحه القلب ديال الصبيان، درناه في المغرب وتنفتخروا الحمد لله باش نقدروا نديروا العمليات ديال الاطفال جايين من نواحي كلهم ديال المغرب، خاصة من الصحراء. اخواننا الصحراء، الناس كلهم من الصحراء احنا اخوان وخويا وخوختي، وتنعطيو دمنا للبلاد ديالنا الله ينصر سيدنا. وان شاء الله يكون شي مركز ان شاء الله في الصحراء، نطالبوا باش يكون شي مركز ان شاء الله، نتحدوا باش يكون شي مركز باش نقدروا نديروا العمليات في يعني تما في النواحي ديال طنطان وديال العيون، باش الاطفال ما يبقاوش يتعذبوا ويجيو حتى الدار البيضاء والرباط، يعني المسافة طويلة وكاين خطر في الطريق. فاحنا كنا تنتحدوا باش ان شاء الله الدار البيضاء ولا طنطان ولا العيون ولا طنجه، يعني مدينة وحده، ونسهلوا العلاج ديال اي مواطن من الصحراء لطنجه اللي عنده مشكل القلب وما بحالوش يقدر يتعالج بحال يعني بحال كان معالج في الخارج. تنفتخروا الحمد لله بالبلاد ديالنا الله ينصر سيدنا. وان شاء الله هاد الالاف ديال الناس اللي تيتعذبوا كل نهار بحيث ما كاين ما حالفين يتعالجوا على القلب، يكون شي نهار اقرب وقت شي محل في الصحراء. وحنا هنايا باش مع الاخوان باش نديروا شي مركز تما ان شاء الله، وباش التضامن يعني يكون جيد في اي منطقة. والحمد لله تنشكر الناس كلهم اللي عرضوا علينا الصحراء باش نجيو نهضروا على هاد المشاكل ديال هاد الاطفال اللي تيخلقوا بالتشوهات ديال القلب، واللي تيكون عندهم مشكل ديال الصمامات ديال القلب، بحيث ما تيكونش عندهم يعني والديهم تيعرفوا بان الحلاقة تيقدروا ياثروا على الصمامات ديال القلب. وحنا الهدف ديالنا هو نعالجوا المواطن ديالنا بحال الا كان في اوروبا ولا بحال كان في امريكا، حيت الحمد لله المغرب بلاد ديال الرحمة، وحنا اخوان كنا، والله ينصر سيدنا وتوكلنا على الله. حول الحضور ديالك النشاط اللي غتقوم به جمعية الخيمة الكبيرة في 14 ماي من هذا الشهر. ان شاء الله غادي نجي للصحراء باش نشكر هاد الناس اللي عرضوا علينا، وباش نقول لهم بان حنا كنا اخوان وغادي تنديروا اليد في اليد باش نطوروا في اي ميدان المغرب وفي من الصحراء يعني لطنجة، وباش نشوف الاخوان اللي بغاو اي حاجة نقدروا نجيبوها في الصحراء. حنا تحت الامر، حنا كنا كيقولنا يعني الدم واحد وتنضربوا على هدف واحد، هو الله الوطن الملك.